السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كيف درتوا مع هذا البرد؟ اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد المريقه ديال كل نهار، تشهيتها في الصراحة وتشهيت توحشت قلت نديرها. مريقه ديال هذا الوقت ديال ايام الربيع، ديال فصل الربيع، واخا الربيع ما كاينش نطلبوا الله سبحانه وتعالى يرحمنا. هكا كتكون فيها الجلبانه، كتعرفوا الجلبانه كتكون في وسط في الفصل ديال الربيع، كتجي غزاله يا البنات، وكتجي وكيكون فيها اللفت وخيزو بطاطا. المهم هاد المريقه غادي تعجبكم، انا صراحة توحشتها وقلت غادي نوجدها، علاش ما نديرهاش ونشاركها، وقلت نشاركها مع احبابي علاش لا. فكنتمنى الفيديو يعجبكم ونبداو على بركة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. كما كتشوفوا البنات، انا هنا عندي واحد الطريف ديال اللحم، هنا عندي واحد الطريف ديال اللحم ديال العنقره، هذا الشيء علاش كتشوفوه هكا مجموع ديال الغلمي. هذا البنات صراحة هاد المريقه كتبغي اللحم ولا لحم الراس، فهاد المريقه اللي بغيتو توجدوها وتجيكم المريقه ديالها خاطره وملبيه وزوينه، ديروها باللحم الغنمي ولا اللحم البقري يكون من يدم اولا لحم الراس، فكتجي غزاله وكتجي المرقه خاطره وملبيه. كتعرفوا اللفت كيخفف المرقه، تيجي داك la sauce ديالو خفيف وداير، فراها بهاد اللي درتو مع هاد الحيمات غتعجبكم وغتجي زوينة بحال كما شفتوها دابا معايا. انا هنا قطعت الخضيره كما شفتوا، درت الجلبانه كما قلت لكم، الجلبانه يعني قلت لكم المريقه ديال فصل الربيع، يعني الجلبانه راها كتكون في ايام الربيع، غير حنا الله يرحمنا دابا ما كاينش الربيع وما كاينش يعني غير ديال البحير هادي، فكنطلبوا الله سبحانه وتعالى ما ينساناش من رحمته. كاين غير البرد هاد الايام البرد هو اللي كاين والشتا ما كايناش، فكنطلبوا الله سبحانه وتعالى يرحمنا. كلشي الناس مخنقه بهذا البرد. كما كتشوفوا البنات، انايا الخضرة نقيتها، هنا درت الحيمه، خديت حبه ديال المطيشه كما شفتوها كبيرة، يعني الا كانت عندكم صغيرة ديروا جوج هكاك حتى لثلاثة، وواحد نص حبه صغيرة ديال البصله. صافي هذا مكان. كما شفتوا انا قطعتهم تمنيت دغيا، يعني حيدتهم معايا بلا ما نبقى نجبد في القراده ونكثر عليا قوة الماعن. درت الخلطة ديالي اللي عارفينها دائما، فيها القزبر والمعدنوس والثومه. الا ما عندكمش كما كنقول لكم قطعوهم وديروا واحد 3 فصوص تاع الثومه هنايا. صافي البنات، هنايا غندير التوابل، التوابل عادية العطريه اللي عندنا في اي كوزينه مغربية، فيما مشيتي كتلقاي عندهم هاد العطريه، شوية الملحة، شوية السكينجبير، شوية الابزار، وشوية ديال الخرقوم. هذا مكان. صافي البنات، الزيت غندير واحد شوية ديال الزيت، ما كنكثرش الزيت بزاف لان من تيكون دايرة اللحم فيه من يدم هكايا، فما كنكثرش الزيت بزاف. صافي هذا هما التوابل كما قلت لكم البنات. شوية ديال الفلفله حمراء، انا هاد المريقه بغيتها تجيني على لوين هكا احمر، درت ليها واحد المعلقة عامرة ديال الفلفله حمراء، كاس الماء. راكم عارفين النصيب ديالي، الناس اللي متابعيني عارفين النصيب ديالي، والناس اللي ما متابعينش اول مرة كيدخلوا القناة مرحبا بكم معايا والف مرحبا، وكنتمنى يعجبكم الفيديوهات ديالي وتستافدوا منهم. صافي كندير كاس الماء وكنخليها حتى يتقلى على خاطرو مزيان، هذيك البصيله كتبدا تذوب مع مطيشه، عاد كنكون راده المسخون، ضروري كنرد المسخون باش نروي بيه ونسد نخلي اللحم يدخل مع الطياب، لان هذا اللحم خاصو يطيب. والخضيره هذه راه غير ديال الماء، يعني راها دغيا كطيب. اللفت راه تبارك الله ما شاء الله فتي، جلبانه كما كتشوفوا فتية وغزاله البنات، خيزو حتى هو كذلك، كلشي خضيره فتية وكتشهي. هنا انا قطعتها وجدتها وقطعتها غسلتها مزيان، غنخليها على ما دخل اللحم دخل معاه الطياب وعاد غادي نديرها. كتجي مريقه غزاله وساهله، نتوما كتشوفوا يعني ماشي شي فيها قوة تعقيدات، وكتجي مريقه زوينة صراحة. تشهيت هاد المريقه فقلت غادي نديرها، وملي بديت كندير نوجد فيها قلت والله تنسجل ونشاركها مع الحباب ديالي المتتبعين. راها كتجي زوينة البنات، هذه كنديروها في الفصل ديال الربيع، يعني دائما كتكون بحال هكا هاد المريقه، فيها اللفت فيها الجلبانه، بعض المرات كيكون كنديروا حتى الفول، غير ما تصابش انا عندي، ولكن هذه غير ديال البحيرة وصافي البنات، ما ديال السقو يعني اما ديال الشتا راه ما كايناش الله يرحمنا كما قلت لكم البنات. فلفله حارة هنا من بعد ما دخل اللحم مع الطياب، والمريقه راه ما زدتهاش، يعني زدت المريقه اللي كاينه راه كافياني. صافي كنسد عليه ودغيا كطيب هاد الخضيره. كما قلت لكم هاد الخضيره راه ما كتشربش الماء، بالنسبة للفت راه كيطلق الماء، هو كيطلق الماء، خيزو كذلك يعني ما كيشربوش الماء. فدغيا كيطيب، والخضره دغيا كطيب. خاص غير الحيمه تخليها حتى طيب مزيان وترمي الخضره، لان هاد الخضرة راه ما كتاخذش لك الطياب. صافي، وهنا من بعد ما وجدات معايا المريقه انا كنحطها. كنتمنى الفيديو يعجبكم وتوجدوا هاد المريقه، راها كتجي غزاله يا البنات ولذيذه لذيذة لذيذه، واخا بسيطة وماشي شي حاجة يعني اللي فيها قوة تعقيدات وقوه هادي وهادي، ولكن راها اللذة ديالها في البساطة ديالها، كتجي غزاله. كتجي ديك المذاق ديال اللفت مع الجلبانه طلقه الحلاوة ديالها، والخيزو حتى هو كيطلق الحلاوة حتى هو حلو، فكتجي واحد المذاق غزال غزال. كنتمنى انكم تجربوها ان شاء الله وتعجبكم. هانتوما كتشوفوا، شوفوا المرقه ديالها كيفاش جات خاطره البنات، المرقه خاطره، لان اللفت معروف انه كيخفف المرقه، ولكن كما قلت لكم مع ديك الجلبانه كتطلق الخثوريه ديالها، كتطلق ديك الخثوريه مع فتية دغيا كطيب. البطاطا حتى هي كذلك، وزائد ان كنديروا كما قلت لكم اللحم ولا كنديروا لحم الراس. فكنتمنى الفيديو عجبكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساونيش من les likes وال partage، ونتلاقى معكم في فيديو اخر ان شاء الله باذن الله.